عفسه صغيرة على جالها ولا على جال الناس اللي تحبهم ولا. mais انا non، انا نحمل بزاف صوالح، انا صباره. ماما تقول لي انا صباره بالبزاف، انا عندي الصبر الحمد لله يا ربي، ربي يرزقني بواحد الصبر احيانا qui est incroyable، et c'est ce qui a fait que enfin ce qui a fait que خدمت la personnalité تاعي بزاف. donc على هاد ال message اللي جات انا bébé d'amour، قالت لي لا واش دخلها؟ mais non، انا je réponds نفهمها وعلاش et tout، parce que بالي واسع. Et je me rends compte que, et je suis très très fière de moi, jamais j'ai pété un câble في les réseaux. Jamais طلعت جبت فيديو تاعي ونعيط فيها اي وكدا ونقابح الناس تاع اللي يكلاشيوني ولا الناس اللي ما يحبونيش ولا اللي يقلوا من الاحترام تاعي ولا يقلوا من ما على باليش ولا يقابحوني ولا. انا ما نقابحش، parce que علاش كي يقابحك العبد، انا je trouve que ça reflète lui ماشي انا. كيما زعما les mauvais commentaires، كاين بزاف اللي ما يعجبوهمش les mauvais commentaires، يقول لك oui ولا يسوبريميوهم يبلوكيوهم، mais non. Franchement, mes bébés, أنا, je trouve que pleurer, c'est trop cute. Parce qu'une femme qui pleure pas, أنا, je trouve que ça veut pas dire qu'elle a pas de féminité. Wait. Non. Je trouve que, أنا, je sais pas, أنا بكاية, mes bébés d'amour. أنا تغيرني عفسة نبدا نبكي، مانيش genre tu vois. Mais دوكا وليت نتحكم في دموعي أكثر. Avant, كانت عفسة parce que علاش الناس تشوفها une faiblesse كي تبكي. Alors que moi, je suis pas faible, je suis très très forte, mais نبكي. نكون هكا زعما تضرب فيا ولا تقول لي صوالح، اني نضرب نرجع لك الضرب mais بالبكا، نبكي en même temps، نغلبك mais بالبك نبكي تاني. ما باليش كيفاش نقدر نفهمكم، mais انا je trouve que البكا n'est pas n'a pas de relation مع la force de personnalité. انا je trouve que البكا ما عندوش relation، parce que انا نبكي، je suis forte de personnalité et je le dis. كي نشوف الناس كيفاش ما تقدرش تحمل يا لو كان سؤال ولا تحمل يا لو كان عفسه صغيرة على جالها ولا، jamais تلقاوني je leur réponds، jamais، parce que لا انا عندي عبد اللي ما يقدرش يتقبل انه كاين عباد واحد اخرين عايشين معاه في هذه الدنيا ومختلفين عليه. كاين واحد يصلي، واحد ما يدخلش كاع للجامع، واحد ما يشوفش كذا، واحد بيض، واحد صفر، واحد يغني، واحد ما يغنيش، واحد متحجب، واحد لا لا. وانا عندي العبد اللي ما يتقبلش la différence des autres، وكي ما يتقبلهاش يروح يطيح لهم بالكلام ولا يروح ينافقهم ولا يروح. انا je trouve que هذيك la personne ماهيش normale ولادي، ولا la vérité je vous dis، يعني الصح تاع الصح تاع الصح، انا je trouve que c'est les personnes هذوك اللي ماشي normales. Du coup انا ce que je leur donne pas de la lumière، c'est pas mais non، mais non، non، كلاشيني حتى الغدوه، زيد غير غدوه غير غدوه، mais ne t'attends pas à que انا je te réponde. Ah moi je réponds pas، moi je réponds pas à ça. انا ما نقدرش لهذا ال niveau، je peux pas، والله غير نبكي نبكي انا كون كان ريبوندي. و mes bébés d'amour تعرفوني، اللي يعرفوني très très bien على بالهم باللي لساني ماضي قاطع، mais ما نوتيليزيش كاع. Des fois بك تلقاو les commentaires انا من تحت نريبوندي هكا vite fait ولا، enfin j'ai une bonne répartie، mais je l'utilise pas parce que ما على باليش، je trouve que c'est parfois c'est bas. Je réponds pas، je pète pas de câble، je m'en fous، je bouge. انا هكا دايرة عندي، je sais pas est-ce que كاين ناس بزاف كيما انا، mais le sang-froid c'est le meilleur truc، le sang-froid. ولا ترجع العفسة funny، شغل تتمسخر، ترجع العفسة هكا تكون ترجع bye، parce que le mauvais commentaire il reflète la personne اللي قالت على ال mauvais هذا commentaire. طيحت القدر reflète تربيه تاع la personne اللي طيحت لك بالقدر. ولكن t'imagines mes bébés، دخلوا باك ديروا clash نوميديا الزول في يوتيوب. ملي بديت تشوفوا شحال les clashs، كاين des rappeurs داروا des clashs عليا اكثر من les hits اللي داروهم، يعني ما داروش موسيقات وراب باش يبانوا به كثر من واش داروا زعما عليا clash على نوميديا. عيب عليهم يعني انا، parce que moi j'adore le rap. شحال نكره déjà نلقى rappeur زعما الراب تاعو على مرا، زعما يقيس باش بمراه، زعما يسي اي وانتيا. انا ما نريسبكتيش هاد النوع من الناس اللي كلاشيو بالمراة، انا ما نريسبكتيهمش وما نستعرفش بهم نهائيا. اللي عنده ريشه شابه عنده ريشه شابه بلا ما يستعمل الجنس اللطيف، بلا ما يستعمل الجنس اللطيف. ولكن تلقاو بلي كاين ناس كلاشاتني اكثر من اللي داروا اغاني، mais ولو عيب. وكاع عندهم بالمثل في الدار، عندهم الاخت وعندهم الام وعندهم الخالة وعندهم العمه وعندهم، ويستعملوا الحاجة الطيبة والمليحه يرجعوها موسخه، تديري بام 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 بام. لا. انا ما نستعرفش بهاد الناس، نستعرف بالناس الراقية اللي عندها ريشه شابه وتعرف تهدر. روح سير سير من هذاك ال côté كاع. Et je n'ai jamais pété de câble، jamais تلقاني نرجع بلا بابا، contraire ولا غير نروح لهم لل privé. هما ما عندهمش الجرأة يجوني في ال privé، انا عندي الجرأة بأكملها نروح نهضر. واش كاين؟ علاش خو؟ واش كاين خاوتي؟ علاش كنت j'ai pas de problème، mais je n'ai jamais pété un câble في les réseaux. Faites comme moi. انا نحب des fois نقصر معاكم في هاد الصوالح، قلت ربما ترفدوا عفايس عليا ولا انا نرفد عفايس عليكم. هذه دنيا نتعلموا، دوكا ما كاش واش نتعلموا. دوكا لو كان ما تكرزيش راسك ما تتعلم والو، ما يبينوا لك والو، ما تتعلم والو، والو. Donc du coup c'est pour ça des fois mes réflexions، bébé d'amour، لو كان répondre لهاد الصنف زعما تاع الناس، مش نتوما تاني يكون عندكم ناس في حياتكم يقطعوا فيكم صباح وعشية parce que راهم contre واش راكو ديروا ولا ما على باليش، contre خلاص ما يحبوكمش ولا anyway، on s'en fout de la raison، des fois y a pas de raison. لو كان انا ما نبكيش على واش يكلاشيوني parce que je m'en fous، je me connais. نبكي لو كان نرجع لهم، اي مزاري والسنغ، علاش رجعت لهم؟ هذا ما كان fou، mais je suis fière de moi. Non, sérieusement, je vous invite à aller sur YouTube et de faire Numidia Rzoul Clash. وتشوفوا كاع ولاد بلادي العزاز الهايلين المربيين اللي ما عندهمش كلام الشباب يقولوه ولا ما عندهمش ريشه شابه يعني توصل للقلب، كيفاش يكلاشيو في بنات بلادهم وكيفاش يستعملوا الجنس اللطيف باش يكلاشيو، يستعملوا المراة، يستعملوا الاخت، يستعملوا الخاله، يستعملوا الام، يستعملوا. عيب عيب، وهي اللي.